بين المرأة والزلمة بالسواقة، أي أفضل؟ المرأة، المرأة لا رايقة، تكون هيك يعني رواق. المرأة سواقتها رواق. شي مرة سمعتي مرة عملت حادث؟ ابدا. شاب، مرة بتضرب ضربة صغيرة. لا، المرأة. مع المرأة. دايما بتتهموا المرأة انه ما بتعرف تسوق. لا، المرأة بتسوق، واحلى احلى سواقة بتسوق. مرتي مع السيارة وبسوق واحلى حالاتهم، وبتخدمنا. اول شيء بتسجل الاولاد بالمدارس، بتروح وبتجي وبتعينوا للرجال. مش مفروض انه المرأة ما تسوق؟ ايه، لازم تسوق قبل الرجال. يعني انت مع سواقة المرأة. 15 مرة بتمرق من حدي عم بيسوق لحتى يمرق زلمة. والله؟ ايه والله. كيف سواقتهم؟ سواقتهم هي اول السواقة مع الزلمة والمرأة بلبنان ما حلوة. حلوة حلوة. لا، الشباب. ما حدا معنا. لا، ما حدا معك، لانه الشباب افضل، لانه عندها قلب اقوى. ايه. هلا البنت كل ما كان بضل عندها خوف شوي. الايام المرأة مثل الزلمة صارت، بيساووا بعضهم. واني والله مرتي معها سيارة. ايه. واني معي موتوسيك. تخيل مرتي معها سيارة واني معي موتوسيك. كيف سواقتها؟ بتجنن، معلمها، انا مدربها من 20 سنة. حلو. بتجيب اغراضها كذا شو ما بدها يعني. أنا ضد إنه المرأة تسوق، بتعرفي ليش؟ لأنه المرأة ما بتركز هي وسايقة. ايه، لانه عليك ايدي حوادث كلها هون ورا ورا المرأة. عامل ضد حوادث ورا السواقة. ليه؟ يعبوا فيي ويهربوا. هن؟ ايه. مش انت تكون شايف لا. فيهم؟ حلو. يا العالم هي عبت فيي.